ببرنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن. طيب يا دكتور هشام انت مزودها قوي، يا دكتور هشام انت يعني بتزود علينا قوي المشكله. يعني ايه يعني شويه شخير؟ ومعقوله بيحصل شخير لشباب وبنات صغيرين؟ طبعا انا كل كلامي زي ما قلت لكم، اسال المريض ولا تسال الطبيب سواء كان في اعراض او سواء كان في نتائج عمليات. هوريكم النهارده الحقيقه من الوادي الجديد جابت لي ابنها عنده 17 سنه احمد، جايبه تقول لي الولد بينام شخير فظيع، الولد عنده مشاكل ريحه وحشه، الولد عنده. انا هفرجكم على احمد من الوادي الجديد، امه والدته جابته وهتسمعوا قال ايه ونرجع لكم مره تاني. ادي اللهاء نازله مش شايفين اخرها لغايه اللسان، لغايه تحت اللسان كمان، تحت اللسان كمان. قربي شويه كمان. في لوز وفيها صديد زي ما احنا شايفين، وبنزل اهو. شوف اللهاء مشكله كبيره جدا اهي. كل دي هي دي اللي بتعمل له الشخير طبعا جامد جدا، وبتعمل له شرقه بالليل. ومامته طبعا هي اللي قاعده تقول لي بس كده. بقى قولي لي احمد بيشتكي من ايه؟ هو بيشتكي من الشخير وهو نايم. بقى له قد ايه على كده؟ الحكايه دي من السنه اللي فاتت. لما عرضتيه على الدكاتره بره قالوا لك ايه؟ الدكتور قال لي ده عنده تضخم في الجيوب الانفيه. لكن ما قالش حاجه خالص في حلقه ولا في زوره ولا في لوزه ولا في اي حاجه، مش كده؟ ان شاء الله نعمل له عمليه ويبقى كويس ان شاء الله. لكن انتوا خدتوا بالكم من الحته البيضاء، حته الصديد اللي كانت في اللوز بتاعته اللي كانت في الناحيه الشمال ليه، دي بتعمل له دي بنسميها بؤره صديديه، وهي دي اللي بتسبب المشاكل بتاعه الريحه الكريهه. ودي مهما المريض او مهما الشخص او مهما البنت بتاخد علاج عمرها ما بتخف، وما عمر ما الريحه بتروح من بقها ابدا. وجبنا لكم بنات كتير جدا عرضناها لكم كان عندها مشاكل ريحه كريهه جدا في الحلق، وكمان رجاله مش بنات بس. ولما اتعملت العمليه كل ده انتهى على طول بعدها بيومين 3 بالكتير. طب عايزين نشوف احمد بعد العمليه رايه ايه، وزوره شكله عامل ازاي، ومامته بعد العمليه كان رايها ايه. نشوف ونرجع لكم مره تاني. الحمد لله على السلامه. سلام. اخبارك ايه؟ طمني. الحمد لله. ايه بقى اللي اتحسن؟ الشخير. ماله الشخير اتحسن ازاي؟ حسن بقى صوتي احسن. ايه؟ صوتي بقى احسن. صوتك بقى احسن؟ والنوم اخبارك ايه؟ كويس مفيش شخير. يا راجل ايش عرفك؟ ماما قاعده جنبك. قولي بقى الكل اخبار احمد ايه؟ طمنيني. كويس الحمد لله، دلوقتي ما عادش فيه شخير نهائي وصوته اتحسن خالص. الصوت اتحسن. انت حاسه بكده؟ ما فيش الخنفان خالص من مناخيره. كنت فاكره لحميه الاول. وبعدين ودلوقتي ما فيش نهائي. النوم دلوقتي احسن؟ النوم بينام ما كان مش يعني عادي، ما فيش صوت نهائي. طبيعي وما فيش حاجه. كويس جدا. ايوه كويس. ادي سقف الحلق طبعا، ادي العمليه تقريبا طبعا. اللوز خلاص، سقف الحلق خلاص، واللهاء برضو تاني اخر مره. كويس اهو. تمام. ببرنامج حكيم الأنف والأذن مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن. حكيم الأنف والأذن.